مامي مامي من فضلك عايزاك تعملي يحيى احسن من كده شويه. سلمى من فضلك ما تطلبيش مني حاجه فوق طاقتي، انا اصلا مش بطيئه افتكره. احمد ربنا ان انا بعرف اكلم. هو انت فاكراني مش زعلانه على اللي حصل لبابي ومش عايزه اعرف مين اللي عمل فيه كده؟ يحيى هو الوحيد اللي يقدر يوصل للحقيقه، ده ضباط الداخليه نفسهم مش عارفين يشتغلوا من غيره. انا شفت ده بعيني. يعني انت كمان مش طايقاه زي؟ يبقى ما تغلطينيش بقى. ما انت مش غلطانه ولا حاجه، انا نفسي مش عارفه، ساعات بحس اني مش طايقاه وان هو السبب اللي حصل لبابي، وساعات تانية بيصعب عليا بحس انه مش ذنب، ما هو كمان ابنه ومراته ماتوا. انا متلخبطه ومش عارفه مشاعري ناحيته عامله ازاي. مشاعرك؟ هو انت هتحبيه؟ هحبه ايه بس يا ماما؟ هحبه ايه وسط الموت اللي عايش حوالينا ده؟ امال ايه؟ فهميني. مصلحتنا مع يحيى يا مامي، هو الوحيد اللي ممكن يوصل للحقيقه، فهمتي؟